صدقين حبيبتي امي ما ادري شلون صار فيها شيء، محتار. شيكت على الحمام، شيكت على الماي، ما في شيء. شلون صار فيها كذي؟ ما ادري. انت تدري حبيبي يعني امك اكيد شاريه من هالتاجرات اللي بالنت. انت تعرف بضاعتهم مو شيء ومو مرخصه، وبعد عمري امك وايد انقص عليها بسرعه. نت مش عرفها بالنت، شلون تطلب بالنت اصلا؟ شرياه خاف تشيد بالموضوع. انا جوري حبيبتك تشك فيني؟ شلون تشك فيني؟ انا مو مستوعبه للحين. انت شكيت باخلاقي، حسسني ان انا مو متربي اوه. انا ما راح انام عندك ومو مسامحتك. ما راح انام عندك. جوري اسف، والله اسف، مو قصدي. اوخر انا زعلانه. لا عاد، لا تصيرين كذي. اسف حقك علي. يلا عاد. وديك مطعم هندي. هندي؟ باكر روح نتعشى بمطعم هندي، بس هندي ذرب. راضي مو مشكلة. اوكي. هلا عمي سالم. امي مو موجودة. ادري امك موجودة، سيارتها مو موجودة برا، بس انا بنطرها. خير خير، ايش عندك هني؟ وين جاي؟ حلوه هذه، حلوه هذه. البيت بيتي ومع كان احترامي يقول ايش عندك جاي؟ كان بيتك يوم كنت متزوجها، انت الحين مطلقها، عيبك هني. حتى انت مطلقها نسيت وانت بين ذكرك؟ لا ما نسيت. الظاهر انت اللي نسيت ان لي بنت هني ومن حقي اني ازورها. حتى انا من حقي ازور نجوى، لان بيني وبينها شغل. بعدين انت منو عشان تسالني هالاسئله كلها؟ انت ظاهر الحجي غير معقله. برا نزل ايدك، احترم نفسك، تكلم عدل. شوف عاد، انا مطول بالي عليك، انا ابو شوق وما ارضى احد يهني، فاهم ولا؟ تصدق انك مو محترم؟ لا انت اللي محترم. يلا برا، اطلع برا اقول لك. انتوا هي الحين ولا دقيقه زياده تلفون برا بيتي. استوعوا على وجهكم، تعنوا بدالكم ريايل شطول شعر داشين بيتي وتهاوشون. ظهرتوا نسيتوا انا منو؟ انا نجوى احمد، يعني مو ناقصه فضايح. يلا قدامي انت وياه، يلا برا. اسفي الله ونعم الوكيل. انت ثاني ايش ناطر؟ يلا تفضل. خلاص طردنا. لو سمحت تفضل برا. انا ابي افهم، انت مو اليوم الصبح طالع مع ابوك؟ اي. ايش حقه جاي؟ الثاني جاي لان انا عندي شغل معاه. ابوك ايش حقه جاي؟